الكل قادر يكون مريض من الكوفيد 19، وكل واحد منا قادر ممكن يعني في pourcentage ضئيل بصح قادر l'état نتاعو se complique et nécessite العناية المركزه. Et par là même, ce que je vous dis, on est là pour prendre en charge les patients. On est là pour vous. Mais soyez là pour nous et pour vous. Restez chez vous. من فضلكم اقعدوا في بيوتكم. هذه ماشي انا نقول لكم زعما باش تقعدوا، كي تقعدوا في بيوتكم تحرصوا، vous prendrez soin de vous وتستحافظوا على الناس الاخرين وتستحافظوا على الطاقم الطبي اللي راه يقوم ب la prise en charge de ces patients.